Azul fellawen، السلام عليكم ورحمة الله. Bonjour tout le monde، مرحبا بكم جميعا. Welcome everybody، إن شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناتي سيما Cookbook. واليوم جبت لكم la recette تاع الكوكيز اللي هما مخدومين بالشوكولا ومعلكين وبنان، vraiment هايلين. ان شاء الله تعجبكم هاد الوصفة. نخليكم مع les détails تاع هاد la recette ونقول لكم فرجه ممتعة ونلتقي بعد حين ان شاء الله. شكرا. Et voilà les cookies تاوعي ولا les biscuits تاوعي راهم واجدين وكيما راكم تشوفوهم. L'essentiel كي يخرجوا من ال four ويكونوا هكاك سخونين يكونوا طريين بزاف بزاف، donc il faut pas toucher حتى وين يبردوا très très bien باش هكذايا يشدوا روحهم، ومن بعد vous êtes libre de consommer. Donc voilà، نقول لكم بلي حنايا on s'est régalé و voilà، نقول لكم شهية طيبة نتوما تاني وجربوها وحتعجبكم certainement. نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم.